Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, les élèves de la deuxième année de baccalauréat sciences économiques et de gestion comptable. اليوم ان شاء الله تعالى غنشوفوا واحد مجموعة ديال les questions qui se répètent au niveau ديال la gestion des ressources humaines. Alors, gestion des ressources humaines, واحد dossier qui compte le numéro 4. Donc le dossier numéro 4 غتلقاوه في الامتحان الوطني. بالنسبة لأصحاب الكونتابيليتي غيلقاو نيميرو 4، وبالنسبة لأصحاب سيونس ايكونومي غيلقاو غالبا دوسيي نيميرو 2 اللي هو جيستيون دي ريسورس هيومان. الوغ نبداو على بركة الله. بالنسبة للجيستيون دي ريسورس هيومان غنشوفو لي دومين دو لا GRH، يعني الميادين او المجالات ديال تدبير الموارد البشرية. Alors, la première question اللي كتحط بشكل كبير في الامتحان الوطني كيقول لك relever dans les documents les domaines de la GRH mise en œuvre par la société X. يعني شنو هما المجالات ديال GRH اللي كاينين في واحد لونتربريز. من بين اهم المجالات اللي كاينين في لا جيستيون دي ريسورس هيومان عندنا جيستيون دو بيرسونيل، عندنا الموتيفاسيون، عندنا لا rémunération, عندنا la communication, la formation et les relations sociales. Donc عندنا 6 المجالات اللي كتهتم بهم la gestion des ressources humaines. Question numéro 2 كيقول لك dégager du document les moyens يعني les supports de la communication interne utilisée par la société X et montrer l'utilité يعني الأهمية أو الأدوار ديال الكومونيكاسيون interne au sein de l'entreprise. Alors, شنو هي la communication interne? La communication interne, il correspond à la bonne circulation des informations au sein de l'entreprise. يعني الكومونيكاسيون interne كتستهدف يعني سهولة يعني وصول المعلومة que ce soit au niveau supérieur jusqu'au subordonné, soit بينات les subordonnés أو لا ما بينات les chefs de l'entreprise. Donc, أهم حاجة communication interne, il cherche à bien يعني il cherche à avoir une circulation facile des informations au sein de l'entreprise. Donc, هذه هي la communication interne. بالنسبة لي سيبور دو كومونيكاسيون انترن يعني شنو هما لي مويان اللي كتستخدمو لونتربريز باش كدير لا كومونيكاسيون انترن. عندنا البوا دو سوجيستيون، عندنا لا كارت دو ترافاي، وعندنا افيشاج دي نوت انترن اي دو سيرفيس. لي رول دو لا كومونيكاسيون انترن عندنا دو رول انفورماتيف اي رول سوسيال. بالنسبة للرول انفورماتيف عندنا informer le personnel sur le fonctionnement de l'entreprise et sur les tâches à remplir. يعني كنحاولوا نعلموا يعني لو بيرسونيل يعني لي سالاريي على الكيفيه اللي كتخدم بها لونتربريز وشنو هما المهام اللي خصهم يديروا. عندنا favoriser la coordination des tâches et éviter les dysfonctionnements au sein de l'entreprise. يعني كيكون التنسيق ما بينات المكونات ديال لونتربريز باش يحددوا لي تاش او المهام اللي خاص يدير كل واحد في لونتربريز باش نيفيتيو باش يعني نتفاداو كاع لي كونفلي او المشاكل اللي كتوقع او نيفو دو لونتربريز او بيان او سان دو لونتربريز. يعني الرول ديال الكومونيكاسيون انترن عندها رول انفورماتيف قلنا كي يعني من خلاله خاص البيرسونيل يعرف كيفاش كتخدم لونتربريز وشنو هما المهام اللي خاص يدير كل واحد وشنو هما يعني التنسيق بينات لي طاش باش ما يكونش عندنا المشاكل او لي كونفلي او النزاعات داخل l'entreprise. Informer le personnel sur les changements et les réorganisations qui affectent l'entreprise. يعني باش يكون البيرسونيل على علم بجميع التغيرات او التغييرات اللي كتطرا داخل l'entreprise. Informer le personnel sur les résultats de l'entreprise. يعني حتى باش يكون لي سالاريي على علم بالنتائج اللي كتحققها l'entreprise. واخيرا عندنا motiver et renforcer l'esprit d'appartenance. عندنا الرول سوسيال كيتمثل في l'amélioration du climat social
et réduire les risques de conflits sociaux. يعني باش نحسنوا من المناخ الاجتماعي داخل l'entreprise باش ما يكونش عندنا لي conflits sociaux يعني مشاكل اجتماعية داخل l'entreprise. Il satisfait chez le personnel des attentes psychologiques يعني كنحاول نلبيو دوك الرغبات ديال لونتربري ديال عفوا ديال لي سالاريي فيما يخص الفالوريزاسيون ليستيم يعني التقدير الاحترام الاعتراف الجميل الى اخره. نشوفوا la troisième question qui يقول لك identifier le style de commandement adopté par la société X. بالنسبه لي ستيل دو كوموندمون عندنا اربعه لي ستيل. الستيل اوتوريتير يعني هذا الاسلوب سلطوي ما كيعطيش يعني شي اهميه لو بيرسونيل لونتربريز يعني لي شيف هما اللي كينفردوا بالقرارات. عندنا ستيل باترناليست، عندنا لو ستيل بارتيسيباتيف، وعندنا لو ستيل ديليغاتيف. دونك هاد لي ستيل هادو حاولوا انهم عندكم في الكور يعني سي با لابين نعاودوا الشرح ديالهم واحد بواحد. الوغ حاولوا ترجعوا لهم راه معروفين يعني بلا ما نضيعوا فيهم الوقت. دونك هادو هما لي ستيل اللي كاينين. ندوزو الكيسيون نيميرو 4 كيقول لك ديغاجي لي فاكتور دو موتيفاسيون ميز اون اوفر ou bien mise en place par la société X et indiquer deux objectifs de la motivation. يعني العوامل ديال التحفيز داخل لونتربريز وشنو هما الاهداف ديال لا موتيفاسيون. بين عوامل التحفيز داخل لونتربريز عندنا عوامل ماديه او ماليه وعندنا عوامل غير ماديه او غير ماليه. Les facteurs financiers بحال niveau de rémunération, prime, participation aux résultats ou au capital, les aides spécifiques au logement, etc. Les non financiers كيعطيك مثلا entreprise des cadeaux, voyage, aménagement du bureau, confort, formation, responsabilisation, climat de confiance, développement des relations humaines, l'envoi de quelques employés au pèlerinage يعني بعد الشركات كيديروا قرعه ديال الحج مثلا بالنسبه لي سالاري ديالهم. دونك عندنا لي فاكتور دو موتيفاسيون اللي تعقلوا عليهم هما دي فاكتور فينانسيي و دي فاكتور نون فينانسيي. لي زوبجيكتيف ديال الموتيفاسيون او الاهداف ديال التحفيز عندنا ساتيسفير لي بيزوان دو بيرسونيل، عندنا فيديليزي لو بيرسونيل، انستوري ان بون كليما سوسيال، اميليوري لا برودكتيفيتي لا برودكتيفيتي. Question numéro 5 qui explique le prime. Préciser l'intérêt des primes accordées pour le salarié et l'entreprise. البريم شنو هي؟ واحد سيبليم، واحد السالير، واحد المدخول او الدخل الاضافي اللي كيعطي لونتربريز لواحد لو سالاريي باش كيكون باش لونكوراجي باش تشجعوا على العطاء اكثر داخل لونتربريز. يعني كيكون له سالير وكيكون واحد لو سيبليم، واحد سالير اضافي، واحد المبلغ اضافي فوق من لو سالير، هذا هو البريم. الانتير ديال البريم اكوردي بور لو سالاريي. علاش شنو هو الاهميه ديال البريم اكوردي بور لو سالاريي؟ يعني بالنسبه للسالاريي هذاك البريم غي ريكومبونسي لي بيرفورمانس ديال لو سالاريي، il va satisfaire ses besoins d'estime, possibilité d'augmenter sa rémunération. بالنسبه للونتربريز ملي كيعطيو لي بريم لي سالاريي هذا الشيء كيشجع لي سالاريي باش كيحفزهم. دونك موتيفي لو سالاريي، ستيمولي لا برودكتيفيتي يعني الانتاجيه او المردوديه ديال لونتربريز ترتفع، انكوراجي لي زومبلويي تشجيع ديال العاملين داخل الشركه. بالنسبه للريكروتمون عندنا الكيسيون نيميرو 1 قال لك اكسبليكي لي نوسيون سويون ديسكريبتيف دي بوست اي بروفيل دو بوست. شنو هو الديسكريبتيف دي بوست؟ يعني واحد لاناليز اوبجيكتيف، واحد التحليل موضوعي ديال لا فونكسيون دي تاش ا افيكتوي. يعني شنو هما يعني المهام اللي خصهم يديروا لي سالاري في هذا لو بوست هذا، وشنو هي لا بوزيسيون هيرارشيك يعني شنو هي يعني المرتبه او الرتبه ديال لو سالاريي داخل لونتربريز. واش سي ان شيف ou bien c'est un subordonné. كنعرفوا بان لي شيف il donne les ordres et les subordonnés il exécute. donc شنو هو يعني المرتبه ديال لو سالاريي داخل لونتربريز. دونك هذا هو الديسكريبتيف دو بوست، شنو هو خصو يدير لو سالاريي داخل لو بوست. البروفيل دو بوست يعني شنو هما الكومبيتونس، شنو هما الكفاءات اللي خصها توفر في لو سالاريي باش يحاول يوكيبي هذاك لو بوست.
شنو هما الكفاءات اللي كتوفر في الكونديدا في المترشح انه ياخذ باش يشغل هذاك لو بوست. Question numéro 2 qui veut présenter l'objectif recherché à travers la politique de recrutement de la société. شنو هو الهدف من سياسة التشغيل ديال l'entreprise. شنو هو الهدف من السياسة ديال التشغيل. Alors l'objectif ديال politique de recrutement est de rechercher la personne adéquate au poste à pouvoir. يعني الهدف من سياسة التشغيل داخل l'entreprise هو البحث عن الرجل المناسب في المكان المناسب. Question numéro 3 qui veut relever du document les moyens d'intégration du personnel utilisés par la société X et montrer son importance. يعني استخرج لي الوسائل ديال الإدماج ديال البيرسونيل داخل l'entreprise واعطيني الأهمية ديال هذا الإدماج ديال البيرسونيل داخل l'entreprise. Il s'agit de faciliter l'intégration du nouveau salarié, تسهيل ديال الإدماج ديال le salarié, lui faire découvrir son environnement de travail et de l'initier à la culture de l'entreprise. يعني باش نحاولوا يستأنس هذاك لو سالاريي بالثقافة ديال ديك l'entreprise اللي خدام فيها وبالانفيرونمون اللي غادي يخدم فيه. بالنسبة لي مويان دانتيغراسيون الوسائل اللي كتستعمل l'entreprise باش تحاول تدمج البيرسونيل ديالها عندنا لاكوي استقبال حسن ديال الاستقبال ديالهم لي فورماليتي ادمينستراتيف بحال كونسي دو ترافاي لوغير عندنا البلان دانسيرسيون انديفيدويل. L'importance de l'intégration du personnel. شنو الأهمية ديال إدماج ديال لي سالاريي au sein de l'entreprise. Donc الإدماج ديال البيرسونيل في l'entreprise كيحاول éviter le rejet de la nouvelle recrue, réussir l'insertion de la nouvelle recrue dans l'entreprise, réduire les coûts liés à l'inadaptation de la nouvelle recrue au poste de travail. Question numéro 5, vous voulez identifier les modes de recrutement adoptés par la société X et indiquer les avantages et les limites de chaque mode. شنو هما الأنماط ديال التشغيل عندنا recrutement interne. Il s'agit de proposer au personnel de l'entreprise qui possède des qualifications requises au poste à pouvoir. يعني هنا كنتكلموا على الموبيليتي انترن. الموبيليتي انترن يعني الريكروتمون انترن. يعني الا بان شي بوست مثلا في لونتربريز كنحاولوا هذوك لي سالاريي اللي في لونتربريز شكون هو اللي كنقلبوا على لو سالاريي اللي كيتوفر على الكفاءات اللي من خلالها غادي يشغل هذاك لو بوست. كنحاولوا نعطيو اسبقيه للسالاريي ديال لونتربريز. اما الريكروتمون اكسترن ما كنشوفوش لي سالاريي ديال لونتربريز كنحاولوا نقلبوا على دي ريكرو نوفو ريكرو بور اوكوبي هذاك لو بوست من خلال les annonces, les candidatures spontanées, les stages, les relations avec les écoles, les cabinets de recrutement, le recrutement par internet, etc. Donc le mode de recrutement interne, les avantages dialogue, le coût faible, facilité d'intégration, motivation du personnel, bénéficier des compétences des salariés. Mais les limites dialogue, il prive l'entreprise d'avoir compétences venant de l'extérieur avec une nouvelle façon d'appréhender les choses. بالنسبة les modes de recrutement externe, l'avantage ديالو apport de nouvelles compétences. كتستافد l'entreprise من كفاءة جديدة. Rajeunissement de la pyramide d'âge يعني كتحاول تشبيب ديال الإدارة مثلا. ليميت ديالو coût élevé يعني التكلفة ديالو مرتفعة. والبروبليم ديال l'intégration يعني السالاري ما كيقدرش يندمج داخل l'entreprise بسهولة. Question numéro 6. Dégager 3 moyens de recrutement utilisés par la société X. شنو هما الوسائل اللي كتستخدم الانتربريز باش كتشغل لي نوفو ريكرو باغ اكزومبل. عندنا لي مويان دو ريكروتمون هما لي زانونس الاعلانات لي كونديداتور سبونطاني لي ستاج لي ريلاسيون افيك لي زيكول لي كابيني دو ريكروتمون عندنا لو ريكروتمون باغ انترنت. Question numéro 7. Dégager les objectifs de la gestion prévisionnelle des emplois, GPE, chez la société X. بالنسبة les objectifs de la gestion prévisionnelle des emplois, il permet une gestion quantitative du personnel qui évite à l'entreprise le sureffectif et le sous-effectif. Dans l'entreprise, mais كدير gestion prévisionnelle, كتحاول دير واحد الإدارة استباقية
او توقعيه لي زومبلوا ديالها، كتحاول تيفيتي داك السور افيكتيف، ما يكونش لي سالاري بزاف في لونتربريز وما يكونوش عندنا يعني لي سالاري قلال في لونتربريز خصنا نقلبوا عليهم. دونك ما يكونش عندنا سور افيكتيف وما يكونش عندنا سو افيكتيف. عندنا لا réalisation des ajustements quantitatifs du personnel en effectuant des embauches, des licenciements, des aménagements du temps de travail. Il permet aussi une gestion qualitative du personnel, par exemple adopter une offre de formation adéquate. Mais c'est ma question numéro 8 qui veut dégager les étapes du processus de recrutement de l'entreprise et relever les méthodes de sélection utilisées. بالنسبة les étapes de processus ديال المسار ديال التشغيل مناش كيبدا، المراحل ديال التشغيل. اول ايتاب عندنا ايتود دو بوزوان، شنو هو الحاجيات ديال لونتربريز يعني من حيث لي سالاريي، شنو لو بوست اللي خاص لونتربريز. دوزيام ايتاب ريشيرش، حنا كنقلبوا على لي سالاريي لو بيرسونيل. تروازيام ايتاب سيليكسيون، و كاتريام ايتاب لانتيغراسيون او الادماج. Question numéro 9, vous citer deux instances de représentation du personnel et montrer l'intérêt de l'instauration du dialogue pour la société X. Donc, on va les instances de représentation du personnel. يعني التمثيليه ديال لي سالاريي كتمثلها يا اما لي ديليغي دو بيرسونيل يا اما لي ديليغي سينديكو ولا الكوميتي دونتربريز. لانتيغي او الرول او الادوار ديال لانستوراسيون ديال الديالوغ سوسيال، شنو الاهميه ديال الحوار الاجتماعي، الفتح الحوار الاجتماعي مع لي سالاريي. عندنا بريفنير et résoudre les conflits sociaux, discuter les sujets d'intérêt commun, améliorer les conditions de travail, يعني تحسين ظروف العمل, répondre aux aspirations du personnel. Donc كان هذا un résumé ديال la gestion des ressources humaines فيما يخص الدومين de la GRH et le recrutement. نشوفوا ان شاء الله في الفيديو الماجي ان شاء الله d'autres questions ان شاء الله بالنسبه للدروس اللي باقيين في لا جيستيون دي ريسورس هيومان. الى ذاكم الحين كنتمنى لكم التوفيق، ما تنساوش تشتركوا في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.